السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. شلون ممكن ننزل خطوط الفوتوشوب؟ بدون ما اطول لكم المقدمة، لا تنسي تخلي like وخلينا نروح للشرح. يا اخوان، هذا الموقع راح اخلي لكم اياه بالتعليق المثبت. تجي انت شنو تريد انت بكيفك. يعني انا مثلا اريد خط من هذا، اضغط عليها، اي ما شاء الله بيجي هنا يا اخوان. طلع عندي الخط اللي هذا كمثال، انا اعطيت تنزيل هنا يا اخوان. الخط هذا نزل. مجرد اضغط ضغطتين، اروح على هاي ضغطة، ضغطة واحدة، وهنا uninstall راح يتثبت. راح تقول لي شلون انا الخط نزلته بس ما اعرف شلون القاه الفوتوشوب. فيا اخوان، امسح هاي اخرى. هنا مثل ما تشوفون، اقدر استقر. لا، هسه تضغط على، راح اخذ اسمه هذا معود. خلينا ننسخك معود، فضحتنا معود، فضحتنا. الله الله، يلا خلنا نطبع عليه. ما اريد اطبع على الصفحة، كنت عجوز انا العادي. الله العظيم غير عجوز، اذا مو هيك ما اصدق هو النساء. اي، وين اروح؟ على فوتوشوب. وهنا يا اخوان ضغطتين، سلم. ليش ما ضغطتين؟ هنا اروح، هنا اجي اعطي. مثل ما تشوفون هذا طلع هنا اسمه، مثل ما تشوفون. ولهنا نوصل لنهاية الفيديو. لا تنسون تشتركون بالقناة وتخلون like، ولا تنسون تكتبون رأيكم بالتعليقات، وأي شرح حابينه اكتبوا لي بالتعليقات.